L'exercice numéro 5, c'est la rotation d'un solide autour d'un axe fixe. Le document ci-contre est la chronophotographie d'un disque. On a collé une pastille blanche sur un point de la périphérie du disque. L'intervalle de temps entre deux prises de vue consécutives est égal à 40 millisecondes. يعني سقنا واحد لاطاج بيضه بحال هكا وخلينا هاد لو ديسك انه تيدور فوا تيدور كل 40 ملي سكوند تيصوروا دونك تيصوروا 40 من هنا لهنا 40 من هنا 40 عطانا لو توتال هاد الشكل اللي حنايا عندنا في هاد لا فيغور. Caractériser le mouvement du disque. Là, on a le mouvement des points M, c'est un mouvement circulaire. Le temps égaux, donc il parcourt les mêmes distances pendant le même temps. Les points M تشكلنا دائرة بالنسبة لهذا le point اللي هو le centre, donc c'est un mouvement de rotation autour d'un axe fixe. C'est la première question. 2. Déterminer la vitesse angulaire oméga du disque. Donc شنو عطاونا حنايا باش نحسبوا هاد اوميغا؟ ما عطاونا ني فيتيس لينيير، ما عطاونا والو. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نستعملوا الطريقه ديال لي زونغل. دونك لونغل تقول لنا اوميغا سي تيتا 2 موان تيتا 1 sur t2 موان t1. فين شنو غنديرو؟ غناخدو مثلا دو بوين كما قلنا M1 مع M2. حنا بدينا هما هادو ثلاثهم عاوتاني هنا. دونك M0 تال M1 هذه هي تيتا 1، من M0 تال M2 هاد الزاويه هي تيتا 2. وغنشوفو كيفاش غنديرو ليها اون سيبوزون. انا ما عنديش نصف دائره. اون سيبوزون ما تنسوش ماشي هذه هي لونغ اللي نورمالمون كاينه. دونك نتوما غنخلي لكم هنا الوقت فين تمشيو تحسبوا هاد الزاويه ما بين بوين بوين، وديك الساعه راه تيتا 2 تتكون هي الضعف ديال تيتا 1 حيت هنا نفس لي ديستونس. دونك اون سيبوزون كو تيتا 1 ايت ايغال 10 دوغري، لقينا فيها 10 دوغري. هاد 10 دوغري خصني نحولها للراديان. كيفاش تندير باش نحول الدوغري للراديان؟ تندير بلي اصلا تنعرفوا بلي 2 بي هي 360 درجه اولا بي هي 180 درجه اللي بغيتو. دونك 2 بي هي 360 وحنا عندي 10 ديال الدرجات، شحال غتكون بالراديان؟ دونك غادي نسمي اكس بالراديان هي تيتا 1 بالراديان، هي هذه اللي تنقلب عليها انايا. تيتا 1 بالدوغري تيتا 1 بالراديان شحال كتساوي؟ دونك تيتا 1 غتكون هي 10 فوا 2 بي سور 360. دائما العدد اللي عندكم بالدوغري تضربوا في 2 بي تقسموا 360 تعطيكم العدد بالراديان. زيدوا 0.17 راديان. تيتا 2 غتكون هي الضعف ديال تيتا 1 هي 20 في 2 بي 360 0.34. الوغ انا بني بغي نحسب انايا اوميغا شنو غندير؟ تيتا 2 موان تيتا 1 سور تي 2 موان تي 1 شحال كيساوي تي 2 تي 1؟ دونك هنايا سي 0 سكوند ياك. هنا في ام 1 في اللحظه تي 1 غتكون كتساوي قلنا ما بين نقطه ونقطه هي 40. دونك هنايا 40 ملي سكوند. هنا اللحظه تي 2 كتساوي 80 ملي سكوند. الوغ في تي 2 موان تي 1 تي 2 هي 80 و تي 1 هي 40. دونك 80 ناقص 40 هي تي 2 موان تي 1. نضربوها في 10 موان 3 باش نحولوها من ملي سكوند للسكوند. هادشي غنحسبوه غيبقاو 4.36 راديون باغ سكوند. وغادي نعاودها تاني بلي افترضت بلي تيتا 1 هاد الزاويه ما بين نقطه ونقطه هذه هي تيتا، افترضت انها هي 10 درجات. ممكن تلقاو 15 ممكن تلقاو 18 ممكن تلقاو 20. Donc, faisons la troisième question. Calculer la valeur V de la vitesse d'un point situé à sa périphérie. يعني في الخانة ديال هنا فين اصلا موضعوه احنا ديجا حسبنا اوميغا وتنعرفوا بلي اوميغا سي في سور ار. الوغ ار لو غايون ما عندناش حيتاش عطاوني لو ديامتر، خصني نلقى علاقه ما بين لو ديامتر لو غايون. دونك دي سي دو فوا لو غايون. الوغ ار سي دي سور 2. غنجيو ليكسبرسيون اللي كتبنا في تيغال ار فوا اوميغا. دونك في سي ار فوا اوميغا، حنا بغينا في غنعوض ار بدي سور 2. دونك دي سور 2 فوا اوميغا غتخرج ليا 1,09 mètres par seconde. Donc, هذه هي la vitesse linéaire. Donc, troisième question, pour la période T de rotation du disque. Donc, T, c'est depuis sur oméga. هاد العلاقات حفظوهم مزيان باش ما تتوتروش. Donc, depuis sur oméga اللي هي depuis sur 4,36 اللي ديجا حسبنا غتخرجنا 1,44 secondes parce que c'est un temps. Donc, هذه هي la correction ديال هاد la série d'exercices. Donc, voilà l'exercice 5. Voilà l'exercice 4 et voilà l'exercice 3 اللي غادي تلقاوهم كلهم صحيتهم في لاشين. l'exercice 2 et 1 شحال هادي كنا صحيناهم مع بعضياتنا. و الله يوفقكم، الله يسهل عليكم.
واي سؤال محتاجينه اكتبوه لينا في لي كومونتير، وما تنسوش تبارطاجيو هاد لي فيديو مع لي كوليك ديالكم باش نتوما تشجعوني ان شاء الله.